شيولي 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 شيولي، أنا هون حدي. سنيهال، صباح الخير سنيهال. هيماني، وين فنجان الشاي؟ وين صرتي؟ رافي، هاللعبة. رافي، أنا شفت لعبة هلأ على التخت. مارتي، ما في لعبة هون، شو قصتك؟ أنا عم أقول لك الحقيقة، صدقني، أنا شفت لعبة على التخت. هيماني، ما في لعبة هون. إذا رح تتصرفي هيك حتى سنيهال رح تخاف. شو قصتك؟ من فضلك اعملي لي فنجان شاي. رافي، أنا عم أقول لك الحقيقة، هالمكان هيدا مسكون. بترجاك خلينا نروح. لما طلعت لبرا لفتش على سنيهال، هاللعبة كانت موجودة بالجنينة. وين اللعبة هلأ؟ شوفي، أنت عم بتجني لأنه ما في لعب أبداً هون. معقولة أنت مش مصدقني؟ أعطيني تليفونك، أنا رح فرجيك شي. أنا صورت هاللعبة كمان، رح فرجيك إياها. أعطيني تليفونك. طيب، مجنونة. هالشي أبداً مش معقول. الصورة كيف؟ وين اللعبة؟ شو هيدا؟ انت ليه بدك تنزعي لنا عطلتنا؟ بترجاكي بترجاكي، روحي روحي اعملي لي فنجان شاي هلا. أنا عم بتخيل؟ ليه أنا الوحيدة اللي بتقدر تشوف اللعبة؟ شيولي، انت كتير وسخة اليوم، أنا رح حممك هلا. شيولي، وين بيتك انت؟ ومين بيعيش معك بذات البيت؟ شيولي، أنا رح نظفك منيح هلا.